السلام عليكم، مساء الخير. واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حنا لاباس الحمد لله في نعمه. كل عام وانتم بخير بمناسبة دخول العشر الاوائل من ذو الحجه. ربي يتقبل ان شاء الله منا ومنكم صالح الاعمال يا رب العالمين. اليوم راني صايمه ونفحت لي في عصير تاع الشربات تاع القارص. جيت نديرو من بعد قلت نشارك معاه، حتى واني عارفتكم تعرفوا قايتين، قلت معليش نشارك معاكم الوصفة. ان شاء الله تشوفوها. ومعايا كاس تاع سكر، ونزيدو له ال zeste تاع زوج حبات ليمون، واذا كانت كبيرة حبه واحدة zeste. ندخلوه زين هذاك ال zeste، ندخلوه زين في السكر هذاك تاعنا حتى يدي منه كاع، تخرج كاع منه الزيوت هذيك. بما انه راه السخانه وقاعدين، الواحد عود محتاج نوع من العصائر الثاني صحية، نوعا ما صحية. انا دايرة لها السكر الابيض. واذا حبيتي تكون صحية اكثر واكثر، نحي السكر هذايا وديري دبس التمر، ديري نص كاس دبس تمر معاه. نزيدو مقرف صغيرة تاع la vanille. ايوا نزيدو مقرف صغيرة تاع la vanille. ايوا ومقرف تاع ماء الزهر. ايوا ماء الزهر ثاني يعطي لها ريحه هايلة. ندوبو زين السكر هذاك يذوب، ونزيدو زوج بيض تاع ياغورت ممزوج الليمون. اليوم هذا جديد، هذا هو، نزيدو واحد. انا نحب نفرقو كاع، ما نخليش فيه حاجة. هو الدرجة اني نشللهم بالماء، نزيد نشلل القواط هذوك بالماء، ندو كامل منهم الفايدة اللي فيها. نزيدو نخلطو كامل هذاك السكر هذاك يذوب، ما نديروش القارص حتى يذوب لنا كامل داك السكر ويدي النكهات كاع مع بعضها. باه نزيدو دركا نزيدو كمية القارص، عصير تاع زوج حبات قارص عطات لنا كاس. انا عندي الحبات متوسطين. نزيدو هاي وين عندنا زوج جوات تاع ماء. هذيك الكمية تاع حبه القارص وكاس سكر وهذيك زوج حبات تاع ياغورت، نديرو لنا زوج جوات تاع jus. كنجيب حاجة كبيرة ندير فيها. نجيب حاجة كبيرة ندير فيها هذا. نفرق ما يعود باردة. شوفوا ما شاء الله دارت لي حبه تاع قارص، واش راها دارت لي. ما شاء الله، جات كمية ما شاء الله عليها. أنا هنا بعد ما كملت العصير تاعنا، ها وين ومازالت كمية واحدة اخرى، راه هاي وين ثاني كمية اخرى اللي فضلت من اللي راني درتها. جاوني زوج قراع من هذه وهذا والكاس، استمى زوج قراع ونص من زوج حبات قارص وكاس تاع سكر. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة هذه وتجربوها.